عسلامة مرحبا بكم ناس كل. اليوم حبيت نحكي على لي بوكل كيما تعرفوا انتم حكينا نحنا في معناها في لي فيديو اللي فاتوا على لي بوكل اللي هما دو باز متاعنا كيما سي نو. عنا السولون، عنا البور، عنا معناها دي بوكل ديما نستعملوهم باش نوصلوا لوبجيكتيف متاعنا ونحققوا لوبجيكتيف متاعنا من ان نعملوا البروغراماسيون. دونك كالعادة معناها حضرت كيلكو معناها في فيش باش نفسر بيهم. سامحوني طولت عليكم. دونك هنا اللي هما موجودين كالعادة عندكم في الكلاس روم، معناها في الكلاس روم اللي هو سيرفيس جوجل موجود عندكم، فهمتني؟ في الجوجل تنجم تكتب كلاس روم يخرج لك على الاورديناتور نتاعك، ولا موجوده ابليكاسيون على البلاي ستور، تنجم تدخل باللوجين ومعناها بالمود باس اللي موجود في الديسكريبسيون نتاع كل فيديو. دونك هنا عندنا دونك الالغوريثم معناها اللي هو هنا عندنا ان اكزامبل. هنا خلينا ناخذ اكزامبل سامبل واضح كيما عنا هنا بار اكزامبل. بون هنا في السولون في الاكزامبل على سولون خاطر سينو نورمال مفهومه واضحه، خاطر هاي كستركتور نتاعها سامبل. كان باش يعمل سوليسيون دونك نعمل باش يلوج على اسكو لي نومبر اللي باش نعطيهم له بير ولا امبير. سامحوني. دونك عندنا هنا فاريابل اسمها اكس اللي هي دو تيب اونتيي، واللي هي باش معناها باش نكتب هنا اونطري ان اونتيي باش نفيش على الاورديناتور الجمله هذيا، ومن بعد الجمله هذه نتاعي، ومن بعد باش نقرا للإكس الفالور نتاعي اللي هي هذيا، من بعد باش يعمل سي الاكس مود 2. اش معناها اكس مود 2 ايكال 0؟ المود هي سي اون فونكسيون بريديفيني، معناها هو الباقي. المود هو الباقي. ما عندنا نحنا كي نقسمو قسمه اقليديه معناها ديما لو ريست قسمه اقليديه معناها ديما لو ريست دو تتر زيرو، فهمني كيفاش؟ دونك المود هو الريست هو الباقي ماهوش الريزولتا نتاع القسمه. دونك لازم الباقي يقال زيرو، الور سي ان اونتيي بير، معناها هذا الرقم زوجي. سينون اكيد معناها ما يعنيش حل ثالث كي باش يكون ان بير. دونك هذا اكزامبل سامبل على الاخر معناها بالبوكل سي. وهذايا دونك ستركتور نتاع كيفاش نستعملو السولون ونستعملو سينون، فهمتني؟ دونك مع بعضهم هنا عندنا سولون هي باش تعطي ديكا مع احتمالات، فهمني؟ كيما البروبابيليتي. دونك عنده احتمال الاول، احتمال الثاني، احتمال الثالث، احتمال الرابع، واذا كان جاني الاول رانا في شي هكا، اذا كان جاني، فهمني؟ دونك هو بطبيعته هنا في دو بوين، هو اذا كان جاني في معناها الاحتمال الاول راني باش نكتب هكا، اذا كان الاحتمال الثاني راني باش نكتب هكا. سينو اذا كان ما جاني حتى احتمال منها معناها ديما نخلي احتمال سواء ثالث ولا رابع ولا خامس اللي هو ديما الاخراني باش نكتبه بالسينو، خاطر عنديش برشا حلول. عندي معناها معناها بار اكزامبل عندي 3 حلول وعندي 4 حلول الكل في الكل، ما باش نكتب 2 زوز حلول والثالث دونك سينو ما عنديش حل ثالث، حل رابع بلوتو. دونك نفهموا اكثر بالليز اكزامبل باش تكون اوضح. دونك عندنا هنا بار اكزامبل ستان اكزامبل. دونك هنا باش يعمل له شهر. عندنا 12 شهر نحن هكا ولا بي 12 شهر. السيد باش يكتب له رقم الشهر، وعندنا من الشهر من 1 ل 12. دونك باش يعمل له هنا اكرير لو نيميرو دو موا، باش يقرا هو نيميرو دو موا اللي هو في الفالور ان، اللي هو باش يحط له الكاز ميموار نتاعو اللي سميناها نحنا ان، فرقناها للفالور اللي باش يكتبو السيد بي. باش يجي يكتب لي هو هنا الان. دونك الان اسكو اذا كان هي 1 نكتب له راهو في جانفي، اذا كان 2 نكتب له فيفري، اذا كان جوسكا 12 معناها اذا كان كتب لي هو 12 هنا دونك نكتب له هنا سي دونك راك في ديسمبر. سينو اذا كان مكتب لي حتى واحده من 1 ل 12، اذا مكتب لي حتى رقم من 1 ل 12 معناها السيد ذا جيب شهر من عنده 13 ولا 14 ولا صفر، دونك نيميرو دو موا ايروني معناها، والا اليا ان ايرور معناها في السيزي نتاع النيميرو اللي كاتبه يا سيد راك غلط. بي ان اوتر اكزامبل عندنا هنا ذا سي سينون البوك الكبير برشا نتاع سي سينون، فما برشا مشكله فيه. نحكي ديما في الكوتي الجوريثم، بعد نعطيكم هكا ترجمه صغيره ولا لمحه صغيره على الباسكال باش تفهم معناها، وحاول ديما تعمل كومباريزون.
شنيا هو شنيا اللي يجي يجلبك معناها في الالغوريثم، وكيفاش كي نحب نحاولوا شنيا باش يتبدل معناها، وركز مع لي ديتاي فهمني. لي ديتاي كيما لي بوين فيرغول، كيما دو بوين هنا، كيما اسكو فما فلاش هنا، مش كيما في الاناليز نعمل فلاش دونك ان ريسوا هنا لي ان هي ال ريسوا مي ال ريسوا بدو بوين مش بالفلاش. دونك فما دي بتي ديتاي هما اللي باش يعملوا فرق كبير معناها، كسوا في النوت ولا كسوا هي هذيك هي الباز بالانفورماتيك معناها. دونك هو جي عمل جي فهمتوا اللي الفيرسيون سي في يعوض خدمها بالسولون اللي هي اسهل برشا فهمتني، جي طولها بالسي. يا خويا نجي يا سيد اذا كان كتبت لي واحد راهو فهمتني كيفاش معناها باش طول الجمله، اذا كان كتبت لي واحد راهو في شهر هو دونك سي ان ايكال ان الور اكرير جانفي سينو معناها اذا كان ماهوش واحد. دونك سيد كتبتني اذا كان هفني ندخل السي نتاع اللي تحت سينو فهمني، نكتب اذا كان فيني دونك تكتب فيفري سينو فهمني كيفاش سي اذا كان هو معناها بالعربي كيفاش باش نفسرها لك. دونك ما عادش عندنا دي كالاولى كثانيه كثالثه معناها الاحتمال الاول الاحتمال الثاني الاحتمال الثالث لا ولت عنا اذا كان عنا كذا، ما كانش راو عنا ما كانش راو اذا هو دخل كذا، ما كانش اذا ما هيش هذيك. دونك شوف هذا شوف اللي بعدها فهمني. دونك طويل على الاخر الميثود وبرشا تكسير راس معناها لوركو هي بالسينون سي تري فاسيل. هذوما دي زيكزرسيس نجم تخدمهم سون تري سامبل معناها باش تخدمهم فهمني. واذا كان حاجتك باش نصلح لك ولا حاجه تنجم تجاوبني على الكلاس روم، والا تنجم تبعث لي بطبيعه تكتب معناها حاجه في الكلاس روم نجم نقراها ونجم نشوفها كسوا على الميل، والا تنجم تكتب لي كومنتير على الفيديو. دونك هنا جينيرالمون سي سي نون فان سي كذا سولون. هنا الفرق ديما بين سي والسولون اللي هما يكملوا بعضهم معناها في بعض الحالات، وبالحق السولون راهي تسهل برشا خدمه سورتو كي تبدا عندي برشا احتماليات اللي هي تترجم بالواي من بعض. دونك عندنا بوكل زيادة مهم ياسر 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 اللي هو بور اللي هو يخدم لنا لي تابلو معناها نستعملوه ياسر في لي تابلو. اكيد راكم عندكم فكره صغيره على لي تابلو اللي هم مهمين ياسر في الانفورماتيك. دونك هنا عندنا شيما يفسر اكثر معناها على معناها البوكل المهم ياسر هذا اللي هو شناهي. عندك البور باش يدخل لك هنا الفالور انيسيال كونتور نتاعي سي بي تي هذه الكونتور ايغال فالور انيسيال. اش معناها نحنا بطبيعتنا كي في الكريتور نتاعنا كي تلاحظوها هنا بور اي 2 1 ا 5. دونك هي جينيرالمون البور ديما نكتبوا معاه الكونتور يا اما اي يا اما جي. دونك هذيك باش حتى اللي يصلح بون اللي يصلح هو الحقيقه تنجم تكتب له اي حرف راهو يتقبل فهمني كيفاش. مي جينيرالمون في العاده معناها فهمت كيفاش. واغلبيه العباد اللي تخدم في الالغوريثم نستعملوا ديما بوتي تي ولا بوتي جي فهمني كيفاش كدي كونتور. يلا معناها حاجه كيكا كيما العرف معناها كيما حاجه معناها عباده كيكا تخدم. دونك ش عندي لهنا عندي الكونتور فالور انيسيال بور اي دو 1 ا 5. ش معناها اذا كان الاي بين من واحد الى 5 ايش باش يعمل الكونتور؟ عطيته الفالور انيسيال باش يبدا يخدم على روحو سي معناها النومبر كو جي يكري معناها هنا الاي فوا 10 بار اكزومبل. بون هون سي نوتر اكزومبل. مي اذا كان الرقم اللي باش نكتبه والا الرقم اللي باش نطلبه منه فهمتني كيفاش سيكونس دانستركسيون معناها باش ندقل اذا كان اذا كان الاي ايغال ولا رسوا الفالور فينا. اش معناها يعني خلينا نعاودو نفسرها بشوي بشوي. باش نجي نحكي معاه الاورديناتور يا سيد راهو عندي فالور انيسيال يبدا من 1 الى 5 داكوردو. اذا كان الكونتور نتاعي اذا كان الاي هذيك وصلت لي حتىكش لل5 اللي هو الفالور فينال اش باش يعمل؟ يا اما باش يعمل لي سيكونس دانستركسيون باش يخدم اللي في وسط الفاريابل معناها باش يتعدى يوصل من 1 ل5 يحسب مثلا من 1 ل5 ويبدا يخدم في وسط الكود. والا اذا كان ما وصلش دونك شنو يعمل؟ يتعدى السويت دو بروجرام يخرج جمله واحده من البور هذا يخرج منها جمله ويتعدى اكيد فما فهمت اذا كان فما مش اكيد فما اذا كان فما كود هنا يرجع يقراه معناها يرجع يخدم اللي تحتها ينسى البوكل هذيك جمله واحده يتعدى اللي بعد. دونك في حاله اذا كان هو وصل ودخل هنا معناها دخل وسط البوكل باش يبدا يخدم شنو يعمل؟ باش ديما يخدم الكونتور بلس 1. اش معناها كونتور بلس 1؟ معناها اي بديت في الاول واحد بدا من الاول واحد باش يدخل يخدم لهنا
باش يزيد واحد، معناها باش تولي هنا اي 2 باش يدخل يخدم لهنا باش يزيد واحد، باش تولي هنا اي 3 اي تساوي 3 باش يدخل يخدم باش يزيد واحد، باش عاود يرجع لهنا يولي اي ايكال 4 حطيكش الاي ايكال 5 باش يدخل يخدم لهنا ويخرج جملة واحدة، فهمني، يخرج جملة واحدة من بوك. دونك هذه الخصوصية نتاع البوك البور، واللي هو مهم ياسر نستعملوه برشا، ونتصور اكيد يجي، خاطر ديما يجي البوك البور في اللي باك معناها كسوا في البراتيك ولا تيوريك معناها. ها بار اكزومبل هنا ستان الغوريثم سي نجمو معناها نفهمو بيه لي ديفيزور. دونك عندنا الان والاي، ديما الاي اون لي ديكلار معناها مع لي فاريابل، الكونتور لازمو ديما ديكلاري مع الفاريابل من الاول بالكل كاونتي ولا كسوا ريال ولا اللي هو من الاغلب نحنا ديما نستعملو سيرتو في النيفو نتاعكم، ديما حط في مخك الكونتور باش يكون اونتي، فهمني كيفاش، ديما كونتور اونتي، فهمتني. دونك الاي و بيتي تي بيتي جي اللي كنت نحكي عليهم ديما راهم اونتي. دونك باش نعمل هنا باش نعمل اكرير اونتري ان اونتي بوزيتيف باش يكتب لي رقم بوزيتيف، باش يقرا الان اللي هو باش يكتبو في الان داكوردو، باش يدخل البوكل نتاعو بور اي دو ان ا ان. اش معناها دو ان ا ان؟ معناها من واحد الى الرقم اللي اخترته في اللي هو في الان، داكوردو، باش يبدا يخدم سي ان مود اي. مش معناها نحنا عنا من واحد الى ان، معناها نحنا نعملو ان بتيت اكزومبل هنا برا اون اسي بتيت اسي هكي صغيره مع بعض. باهي شو عملنا نحنا؟ جينا حطينا ان هذيا تساوي 2 داكوردو. باهي هذي ان، باهي بدينا نخدم. اش باش يعمل هو؟ باش يعمل لي ان باش يبدا من واحد، حطيكش الان معناها الاي تاعي بين واحد واثنين وهكا ولا باهي. دونك باش يعمل لي باش يجي يبدا باهي واحد على 2، الريزولتا نتاعهم الباقي نتاعهم اسكو صفر ولا لا؟ واحد على 2 تساوي 0.5، فهمني، ونحنا حاجتنا بأونتي. دونك نجي نعمل هنا 2 نقسمها، لا بالعكس هي هنا قسمة اقليدية ناجحة معي على 1. باش نعمل هنا؟ دونك هنا 1، دونك ان هي باش يعمل هنا ان مود، دونك هنا 1، دونك 1 لهنا يبقى، دونك باش نعمل 2 هنا بلوتو يبقى لي 0. دونك هنا سي 2 موان 2 سي 0. دونك ان مود اي معناها ان مود اي 2 على 1 الباقي متاعها 0. دونك باش يعمل باش يكتب لي اي معناها باش يكتب لي 1، ومن بعد باش نكتب 2 اللي هو باش تعدل الثاني العدد الثاني باش يقرا، باش يولي عندي هنا 2 على 2 معناها العملية اللي بعدها. دونك هنا ريزولتا اللي كرير هنا في الاول باش تطلع لي 1 بلوتو باش تطلع لي هنا اكتب اي جوستومون باش تكتب الاي هنا، ركز معايا، باش تطلع لي 1 وفي المرة الثانية باش تطلع لي ريزولتا 2 متاعي. دونك هذيك هي كيف باش تمشي هنا الكود هذا لي سامبل على الاخر. واذا كان هنا فهمتني اذا كان الالور هنا تكتب لي الاي، واذا كان مثلا كتبت هنا 5 دونك باش نولو نكتبو مثلا 5 على 1 ريزولتا متاعها 5 باش تبقى لي اي تكتب 1. واذا كان باش نقسموها على 2 باش تولي 2 على 1 باش تطلع لي واضحة. واذا كان باش فهمني كيفاش. دونك باش نزيد هنا بلوتو باش تمشي 1 2 3. اش معناه؟ معناها هنا باش نقسم 5 على 1 ومن بعد 5 على 2 ومن بعد 5 على 3 ومن بعد 5 على 4 حتىكش نوصل 5 على 5، فهمني، وكل واحدة فيهم تساوي الباقي متاعها يساوي 0 نكتب الاي متاعو. نحبوا نجربوا معناها القسم على 5، نعملوا تجربة نحنا متاع 5. دونك نحاولوا نجربوا هنا على 5. دونك باهي نختار هنا اي ايكال 5 هذا بركة. دونك نرجع لهنا نختار نرجع للواحد. دونك باش نعتبروا الاي من 1 الى 5 وباش نبدأ نخدم. دونك الان اخترنا 5 لهنا
باش نبدا نخدم وعندي الإي من 1 إلى 5. دونك باش نعمل 1 معناها ان 5 على 1 باش تعطيني 5. دونك باش نكتب 1 5 على 2. 5 على 2 ماهيش قسمة قليلة، دونك مانيش باش نكتب 2. 2 لهنا باش تولي تتفسخ داكوردو. باهي باش نعمل 5 على مثلا ما جربنا نحن على 1، من بعد 5 على 2 والمود متاعها معناها فما باقي دونك غالطة. باش نجربو 5 على 3 دونك باش تطلع لي بالباقي دونك غالطة مانيش باش نكتب لهنا 3. دونك حتىكش اللي نوصل باش نولي لهنا حتىكش هنا جوسكا باش نكتب 5 خاطر 5 تقبل القسمة على 1 تقبل القسمة على 5. فهمني كيفاش؟ دونك سي ان نومبر هنا سي ان نومبر امبير. فهمني كيفاش؟ دونك هذا جينيرالمون الواحد. حبيت زيدا نعملو طل خفيف على الباسكال بيدو هو يعني واحد كخدمة لي بوكل. بون لي بوكل هنا في الباسكال كيفاش نخدمو بيهم؟ دونك عندنا بروجرام سوم فار هنا كذا باش نخدمو بالوايل اللي هو سولون بوكل متاعنا سولون اللي هو الوايل هذا. عشنا باش احكي لي اس عندي دو زونتي انتجر ولا انتجر كل واحد كيفاش ينطقها. فهمني؟ وكيفاش تصير ترانزلاسيون نتاعهم ديجا موجوده عندكم اكيد نتوما. كي ما عرفش ماذا بيكم تعملوا طلع على دوكيمون خاطر ستريز امبورطون معناها. فهمتني؟ اعمل طلع خفيف على دوكيمون خاطرهم مهمين ياسر وباش يعاونوكم برشا. دونك عندك ديما فهمتني هنا كيفاش نخدم السوم بالباسكال. باش نعطي الفالور الاول نتاع الاس اللي ديكلاريتها 0، باش نعطي الفالور الثاني اللي هو نتاع الكا 1، باش نعمل الوايل كا اقل من 100 دونك هو باش يبقى يخدم لي في باش يبقى يعاود في الخدمه هذه اللي بين بيجين واند. معناها ريت هنا فما بيجين واند هو لهنا باش يبقى يعاود لي في نفس الخدمه هذيا بين البيجين هنا بيجين حتىكش للاند باش يبقى يعاود فيها. فهمتني؟ باش يبقى يعاود فيها حتىكش للي يوصل للوبجيكتيف نتاعو اللي هو لهنا 100. ديما اذا كان كاقل ويقال هذيك هذه موا ويقال معناها اقل او تساوي 100 باش يبقى يعاود. دونك هذا جينيرالمون معناها الواحد مكذبش عليكم معناها باسكو ماذا بين نتوما تشوفوه قبل ما نحكي عليه معناها وحدي ترستريز انتيريسون ليكم نتوما. كيما فسرت عندكم الجوجل كلاس روم اللي هو فري معناها مش بالفلوس ومش بحد شيء. دونك ما فيها شيء كسوا تحب تعمل كور والا تحب تدخل الكور. بالنسبه للكور نتاعي هكا موجود وعندكم المود باس وعندكم الدنيا كل. دونك عملوا طلة شوفوا الحكي وان شاء الله ربي ينجحك.